الباك راه باقي له اقل من شهر. التجربة تاعي قرينا كاع العام، كل واحد تشوف les sites، تشوف اليوتيوب، بصح كي يبقى لك قل من شهر غادي هذاك stress tellement الدار يقارعوا فيك، الوالدة يحملك مسؤولية على قد ما قريت، غادي تولي تقول est-ce que انا غادي ندي الباك. هذا التفكير السلبي روح ديرة في la poubelle. C'est vrai ما راش عندك الوقت، بصح هذا الوقت تمره انك تريفيزي كتر، انك دير ملخصات كتر، باريش روحك مع الناس راهم واصلين وين ماهمش واصلين. ال bac blanc راه على الابواب، حرز تحسب ال bac blanc هو ال bac، c'est pas la même chose. Blanc يجي difficile، كثرة يركز على الفصل الثالث. الباك هو الاختبار والاسئلة تكون فيه متوسطه. اقش روحك دروك، العامل النفسي هو الاهم. بصح بهذاك ال moral وبهذيك ال confiance en soi تقد تديه وتديه avec une bonne moyenne. كل ما تحس روحك فشلت قول ça y est الله يسهل، كاع الا خسرتها خلي عام الجاي. تفكر الوالدة نهار ال résultat تاع الباك، هذيك مانيش باغيك تنساها، كل ما تفشل تفكرها.